السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mes chers élèves مرحبا بكم في الديبار ان شاء الله ديال الكوريكسيون ديال لي زيكزامان ناسيونو. الوغ توجور مع بي سي بيوف اوكي سيكسيون فرونسي. دونك غنبداو ان شاء الله بلا سيسيون نورمال اليوم ان شاء الله. واليوم غادي نبداو نخدموا بارتي 1 خاصة بالضبط لا بروميير بارتي ريستيتيوشن دي كونيسونس. الوغ تسناوني ان شاء الله من بعد غادي يكونوا ان شاء الله دي بارتي خاصين اوكي بلوترو بارتي اللي عندها علاقه بالضبط بريزونمون سيانتيفيك. غنبداو بارتي تنكملوا ان شاء الله الكوريكسيون ديال ليكزامان ناسيونال. الوغ اليوم ان شاء الله غنتعلموا بزاف ديال المهارات الخاصين بهذه البارتي هذه حيت مهمه بزاف. دونك كنصح التلاميذ ديال البيوف يبداو بها هي الاولى ان شاء الله في ليكزامان ناسيونال. علاش؟ حيت الترتيب ديالها كيعطي واحد الواقع ايجابي من طبيعه الحال، كيعطي واحد الثقه في نفس التلميذ والتلميذه، طريقه باش كيجاوب بطبيعه الحال، والثقه في النفس واضح كتعاونوا باش يمشي مزيان بطبيعه الحال في المده كامله وهو كيتمتحن بطبيعه الحال. اوكي دونك شباب نبداو على بركه الله باللاكس نيميرو 1. لاكس نيميرو 1 ديفينيسي لي نوسيون سويفون. اوكي عطاونا شيفوشمون بريزم داكريسيون. الوغ بالنسبه لهاد لي دو ديفينيسيون عادي صافكم ولا لا؟ عرفت غادي نجاوب، ما عرفتش نخلي. متفقينش؟ علاش؟ حيت انا في كيسيو ان في الاول في ريستيتيوشن دي كونيسونس ما خصنيش نتدعك كما تنقولوا بالدارجه، واضح؟ ما خصنيش نتزير. متفقين الشباب ولا لا؟ يلاه بديت ليكزامان ديالي، خاصني نبدا وندير الديبار ديالي وانا مسولاجي عادي. ستريس ما نبغيش، داك ستريس اللي كيكون ستريس اللي تيكون في الديبار ما نبغيش ياثر عليا. متفقين الشباب ولا لا؟ كاين شحال من واحد غير في الفوق كتوقع الثاني، شحال من واحد كيدخل يلاه ليكزامان وكيتاثر باول كيسيون بطبيعه الحال كيتلاقى معاه. دونك هنا عرفت الجواب نكتب الجواب، ما عرفتش نخليه. عندي بليزيور زاكس اللي نقدر نجاوب عليهم. متفقين الشباب؟ الوغ شيفوشمون نتقبل اي ديفينيسيون اللي غتقول لي بان لو شيفوشمون هي ستركتور تكتونيك كومبريسيف. اوكي كتكون من دو كومبارتيمون، كاين كومبارتيمون شيفوشونت، كومبارتيمون شيفوشي، ولا ان بلوك شيفوشون ولا ان بلوك شيفوشي. اوكي الوغ اي ديفينيسيون عندها علاقه بطبيعه الحال فيها هذا الكونتوني هذا راه مقبول كوم اون ديفينيسيون. متفقين شباب؟ تري بيان. دونك كونسيرنون لو بريزم داكريسيون عارفينه حتى هو ستركتور جيولوجيك. ستركتور جيولوجيك عندها علاقه باش اوكي عندها علاقه بهذاك الكراتاج اوكي او بيان البولاج اللي تيوقع لي سيديمون ماران. اوكي فين بطبيعه الحال في الساحل ديال الكونتينو ملي كيتجمعوا. متفقين شباب ولا لا؟ دونك شاك ديفينيسيون ولا بليزيور ديفينيسيون عندها علاقه بالضبط بهذا الكونتوني خصنا نحطها صحيحه مقبوله. اوكي هادشي كونسيرنون لو بروميير اكس لا ديفينيسيون. الوغ كونتينيو شوفوا معايا هنا عندنا شباب deuxième axe pour chacune des propositions numérotées de 1 à 4 une seule suggestion est correcte. اوكي une seule وحده. اوكي ما كاينش جوج ثلاثه، كاين اللي تيقول لي ساد شكيت لحقا، كاينين جوج مقاربين. نو وحده une seule. هنا لوريونطاسيون في لا كيسيون كيوجهنا باش نجاوبوا recopier les couples 1 2 3 4. اوكي كوم سا شوف كيما كتشوف écrivez dans chaque couple la lettre correspondante à la suggestion correcte. اوكي دونك كل وحده كتب قدامها الصحيحه عادي جدا. متفقين يلا. alors 1 le refroidissement du magma en surface dans les zones de subduction entraîne la formation de quoi? de l'andésite. متفقينش؟ قالوا لنا السيرفاس. متفقين الريفرواديسمون ديال الماغما في السيرفاس اش كيعطيني؟ انديزيت معروفه في لو كور. اوكي دونك البروبوزيسيون ا اي سي هما اللي غنتعامل معاهم. بي دير فيهم لا بيريدوتيت نو واضح تما انكوريكت اسمح لي. دونك ا و سي عادي نقرا ا. يلا لونديزيت ا ستركتور غروني. نو سي با غروني، هاد لا ستركتور معروفه ديال الغرانيت. اوكي الوغ عندنا سي لونديزيت ا ستركتور ميكروليتيك. اوكي هادي هي كوريكت، هادي لي فري. متفقين شباب ولا لا؟ دونك نحتفظ بها ان مشات مع السي. يلا اون باس. الوغ عندنا دو لو غنيس se caractérise par une structure automatiquement B de foliation. علاش؟ انا ما خدمش اللوجيك، ما خدمش المنطق. متفقين الشباب ولا لا؟ دونك باينه واضحه. دونك ملي كتكون بطبيعه الحال لا بروبوزيسيون تما كوريكت باينه ساهله من الكور نحطها مباشره. اوكي ونافونسي. اوكي ما نضيعش مع الوقت. يلا 3 les zones de subduction se caractérisent par une les zones de subduction معروفين كان لي كاركتيرستيك ديالهم. اوكي haute pression et basse température c'est automatiquement. دونك هاد لا بروبوزيسيون ولا هاد الكيستيون 3 بحال 2 اوتوماتيكمون خصني نجاوب. دونك 3 مع السي مشات haute pression et basse température. متفقين شباب؟ تري بيان. دونك هادي الثانيه عرفناها 3 مشات مع السي. يلا اون باس 4 la chaîne Doman
est formé suite à un donc la chaîne دومان معروفين بطبيعة الحال le type ديالهم parmi بطبيعة الحال les chaînes d'obduction. OK, très bien. Alors عطانا A B C D. donc C و D عطاوها enfouissement, بداونا enfouissement, impossible يكون enfouissement. تعرفوا ولا لا؟ غيكون déplacement في A و B. donc غادي نفيزي على A و B. déplacement d'une lithosphère continentale. Oh, c'est pas impossible, c'est pas continental, خاص يكون océanique. donc اوتوماتيكون نمشي ل B. لاحظتوا في A يلاه بديت كنقرا جاني شي حاجه لوجيك صافي نحبس اون باس نكملوا لوتر بروبوزيسيون باش ما نغلطش. يلا B, déplacement d'une lithosphère océanique au-dessus de la lithosphère continentale. باينه صافي الشباب. très bien. alors عرفنا دابا كيفاش نجاوب على كيسيو 1 في l'axe numéro 2. très bien, كملوا معايا. يلا maintenant on parle sur l'axe numéro 3. l'axe numéro 3, recopiez le numéro de chaque suggestion. OK, écrivez devant chaque de vrai ou faux. OK, نعطيونا un point عادي. donc هنا بلا ما نكتب préposition كامله. OK, proposition pardon, بلا ما نكتبها كامله نضيع الوقت ونضيع على الامداد والجهد ديالي عادي. لا ما نضيعش الوقت. تعرف كيف ولا ما تعرفيش؟ دونك نكتب اوتوماتيكمون لو نيميرو وقدامه فري او فو. اوكي علاش؟ حيت مع الزربه كاين اللي كينسى وتكتب البروبوزيسيون كامله. الوغ نبداو يلا. Les plis et les failles inverses sont des déformations tectoniques qui caractérisent des zones de divergence. اسمي divergence لا يا ودي ماشي divergence, convergence. ok, des plaques lithosphériques. par exemple في les zones de collision كنشوفوا نتما plusieurs structures طبعا tectoniques, بزاف ديال التشوهات التكتونيه بزاف. اوكي من ضمنهم les plis et les failles. donc automatiquement cette proposition elle est faux. très bien. alors on passe. 2. Les zones de subduction se caractérisent par des anomalies thermiques négatives. Et oui, vrai. OK. Parmi les caractéristiques géothermiques, معروفين في les zones de subduction, كنلقاو les anomalies négatives. Très bien. alors هاد proposition aussi vrai. العقل شباب. alors on passe. 3. Le complexe ophiolitique présente une composition pétrographique semblable à celle de la lithosphère océanique. Oui, هذه فري باينه. صافي 3 هذه فري باينه. علاش؟ حيت لي ميم كومبوزيسيون اوكي روشو ميم كومبوزيسيون اللي كاينين في كومبلكس اوفيوليتيك هما اللي كاينين في ليتوسفير اوسيانيك. اوكي معروفين. اوكي تري بيان. الوغ بالنسبه ل 4 l'andésite est une roche magmatique حتى لهنا مزيان qui résulte du refroidissement de la solidification d'un magma en profondeur. لا ماشي en profondeur pardon, ماشي en profondeur انما surface. صافي متفقينش؟ دونك هاد لو مو هذا هو اللي خلى البروبوزيسيون تكون بطبيعه الحال فوس. دونك هنا غتكون فوس هاد البروبوزيسيون. متفقين؟ الي فو. يلا on passe. maintenant on parle sur l'axe numéro 4. le document ci-contre représente un schéma d'une zone de convergence entre deux plaques lithosphériques. Très bien. Donc Rabaina, ok, la subduction. Donnez le nom du phénomène représenté par le document et les noms des éléments 1, 2, 3. Ok. Donc un baina, ok. عندنا تما كيما كتشوفوا كروت اوسيانيك هي لا كروت اوسيانيك. دونك دو جامع ما بين دو كومبارتيمون. اوكي كيما كتشوفوا دو بلوك. اوكي عندنا كروت اوسيانيك مع ليتوسفير. اوكي دونك نقول ليتوسفير اوسيانيك. تري بيان في دو 3 راه باينه. اوكي لو مونطو سوبيريور صافقين وبيان نقدروا نقولوا ليتوسفير جينيرالمون. اوكي الوغ جوسكا ماتنون شباب كنتمنى تكونوا عرفتوا الطريقه اوكي او الاسلوب باش تحاول ما امكن انك تستخلص واحد الثقه في النفس. كلشي كتجي الريسيتيسيون ساهله ولكن خاصنا واحد الميثود باش ما تاثرش على النفسيه ديالنا. حيت انت كتخدم عادي في الدار كتبريباري ماشي بحال هي اللحظه ديال ليكزامان. عارفين تكون واحد البريسيون. اوكي يقدر الانسان يغلط. دونك كنتمنى الشباب تكونوا استفدتوا معايا. تسناوني ان شاء الله في دوزيام بارتي اوكي غنخدموها ان شاء الله في ريزونمون سيونتيفيك. غنمشيو با با بشويه علينا باش نكملوا ان شاء الله ليكزامان ناسيونال ديالنا. يلا استودع عليكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.